شوريا؟ شو صار؟ انت منيح ما؟ الو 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 مين؟ انت اللي اتصلت بالاول. مين حضرتك؟ انت اللي لازم تعرف بحالك، ما هو هيك؟ بعدين التليفون اللي معك بيكون لابني ماندار، وين هو؟ ماندار؟ بس مين الصبية اللي حكت معي؟ شو قلت؟ مين هي اللي حكت معي قبل شوي؟ هي بتكون كنتي. بس مين بتكون انت؟ احكي يلا. بتمنى ما تكون حرامي. شو صار؟ مع مين عم تحكي؟ فيكي، هذا عم يقول انه التليفون لماندار. بس هذا مانو لإلي. شو؟ استنى شوي، رح اتصل على خطي. الو الو. شوريا، مبين انه مانك منيح. يلا شوريا، ممكن تخبرني انت ليش هيك عم تتصرف بغرابة؟ امي المرة اللي حكت على التليفون مبين صوتها مبين صوتها تماما مثل صوت ميك. شوريا، لا تعمل هيك بحالك. ما هيك ما عاد موجودة. كل الموضوع انك عم تتخيل شغلات مو أكتر. وإذا أنت ما بتحاول تنساها بأسرع وقت رح تضل تشوفها وبكل مكان كمان. بهي الطريقة أنت رح تسمع صوتها كل الوقت. ماشي، استناني، أنا جاي لعندك. ماشي. شوريا، تبدل تليفوني مع هداك الرجال السخيف وقت صارت معنا المشكلة. رح اروح على مرآب باصات سلامبور لجيب تليفوني. خلونا نروح من هون، يلا رجاء خلونا نمشي. بنتي، في حدا أخذ تليفون ماندار بالغلط؟ والزلمة رح يقابل ماندار بعد شوي ليبدله. هي فرصة كبيرة لإلنا، وماندار رح ينشغل بالتبديل وقتها منسافر براحتنا. أسرعي يا بنتي، يلا. ايه فاندانا، بسرعة شوي. انه انتي ليش هيك بطيئة كتير؟ يلا بسرعة أكتر وإلا أنا رح روح لحالي. حلو يا ابني، انت فهمان وذكي كتير. امشي يلا. شوريا، هو طلب قابله عند هداك المستودع. ب5 دقايق إذا ما أخذت تليفونك روح اشتري واحد جديد واحذر رقمك القديم. لا تاكل هم، رح اخذ تليفوني ورح نوصل على الوقت كمان، بس اعطيني دقيقة. لو سمحت بعد هيك لو سمحت بعد شوي في مجال مع بعد شوي كل الدور عم يتخربط. دردش يا اخي لو سمحت بعد هيك. بدي 3 تذاكر على دلهي. انت لوين رايح؟ خليك هون. بعد شوي بعد يا استاذ. لحظة. يا ترى وينه هلا؟ فيكي، شو صار معك؟ يلا استعجل. ايه ثواني، رح روح اتأكد.
خلص بعد لحظة. ما تواخذ شكراً. شباب لحظة. صار زمنك امشوا. قبلك يا بنتي رح يمشي الباص. يلا. بنتي هاي الشناتي وقعدوا بالمقاعد، رح جيب مي للشرب. ماشي. رح اعطيك بوزة عمو. امشي. لا أمي، أنا لسه بدي كمل كاسة البوظة. اتركيني كملها. نيف، انت من شوي اكلت وحدة، خلص ما عاد في. لا أمي، أنا لسه بدي كاسة بوظة تانية، لو سمحتي أمي، لسه بدي واحدة بس، واحدة بس. حبيبي يلا، هلأ نتأخر، امشي. يلا نيف. نيف تعال يلا. شوريا، جبت التليفون، امشي. أخي يلا نروح، يلا. يلا امشي، يلا شوريا. رجاء بابا، لا تضربني رجاء. بترجاك. مو امك بتحبك اكثر من اي شيء ثاني؟ اليوم انا رح اضربك وعذبك كمان، لا تضربني. وهالشي رح يخلي امك تعيسه. بترجاك لا تضرب ابني، بترجاك بابا لا تضربني. بترجاك لا تضرب، بترجاك لا تضربني. ماندار، شو عم تعمل؟ افتح الباب. إذا بيصير له شيء ما رح سامحك بنوب. أنا بوعدك إني ساوي أي شيء بتأمرني إياه وبدون ما ناقش، بس بترجاك لا تضربني ابني، بترجاك. شو الفايدة من البكي؟ هالشي صار بسببك انت. رجاء بترجاك اتركني. وعم ينضرب نيف على الخطأ يلي انت عملتيه انت وعمك. بترجاك. وقال لك ماندار انه ما تطلعي برات البيت لو شو ما صار، وانت بدك تروحي عدلهي وحدة سخيفة. لا تضرب رجاء. البيت ما هيك؟ نيف انا قلت لك 100 مرة انه ما رح اطلع برات هذا البيت. عمي بترجاك افتح الباب، بترجاك اكسروا للباب. في شيء سيء رح يصير هون اليوم. بترجاك يلا اطلعي لبرا بسرعة، اطلعي. بعد عني. نيف، نيف لا تخاف بنوب، ما رح اتركك. شو اللي صار لك؟ ما بتخجل على حالك؟ مين اللي بيضرب ابنه هيك بدون اي رحمة وبمثل هاي الطريقة السيئة؟
أنا رح ضل أضربه ورح خلي ابنك يتعذبه كتير كمان، بس بوقتها أنت رح ترجعي لعقلك يلي فقدتيه. أنت اللي خليتيني أعمل هيك، ما رح تروحي لعند حبيبك مع ابنك؟ ماندار اتركها، يلا اتركها، عم لك اتركها، اتركها ماندار اتركها. واقف. ولا مرة رفعت صوتي عليك، فما بالك اضربك، بس إذا رح تآذي مرتك بأكد لك ما رح اتردد إنه اقتلك وبكل بساطة، فهمتني؟ حدا رح ينقتل. خلينا نشوف مين لكان. بكفي ماندار، وقفوا هالخناقة بقى. اسمع، هي كانت غلطتهم الأخيرة، ما عاد رح يعملوا أي غلطة. بوعدك بهالشي حبيبي، أنا عم قلك صدق كلامي بس. ماندار يلا يلا خلينا نروح، يلا. يلا حبيبي يلا. أكيد أنا عايشة بهذا البيت، بس أبداً ماني حاسة إنه هذا البيت بيكون بيتي. أنا بس بدي أعرف مين أنا. خسارة تسكير سيارة الأكل لهاليوم 3000 روبية. نحن طلعنا اليوم 16,000 روبية، صحيح؟ وأرباح الشهر هذا هي 100,000 روبية وبس. إيه منيح، رح نتخطى 100,000 قبل ما ينتهي هالشهر. كانت مهيك تهتم فينا قبل، وهلأ ما عادت موجودة. بلشت بشاحنة الأكل بموهبتها وبجهدها، ومن وراها نحن عايشين هلأ. أنا بفتح. مين بده يكون؟ ما بعرف. أهلين وسهلين، تفضل. تحياتي جيفان. أهلا وسهلا، تفضل. شكرا. تفضل. إيه آسف لأني اجيت بهيك وقت. لا، لأنه نحن بتسعدنا شوفة كل حبايبنا دايما. كانتا لوين رايحة؟ أنا رايحة دقق هاي الحسابات بغرفتي، لأنه ما بقدر ركز هون. كانتا أختي كانتا، كيف أمورك؟ أنا منيحة. عفواً، لشو كل هاد؟ هي دعوة للعرس. طلب منا فيكي إنه نوجه الدعوة الأولى للكبار، والدعوة الثانية تكون موجهة لإلكن. فيكي أصر عليكم حتى تيجوا تحضروا حفلة العرس. أكيد هذا العرس ما رح يكون مكتمل بدونكم كلكم. طيب وكانتا؟ انتوا لا تاكلوا هم ابدا، بنحضر العرس ونحن راح نروح نشارككم بهذا الزواج اكيد. ايه طبعا. صحيح انه مهيك توفت، بس هذا ما بيعني انه نحن قطعنا كل شيء بيننا وبينكم. شوريا وفيكي كأنهم عيلة وحدة ومثل اخوات موهيت الكبار، فاطمني اكيد بنجي. عمتي
إيه؟ اسأليهم إذا راحوا على تشاندي تشوك يعزموا عيلة مهك. رح اتصل. إيه ايه بس رح يحضروا العرس. هن عيلتنا. كارونا عم تتصل. الو مرحبا، انتو عزمتوا كانتا وعيلتها على العرس؟ ايه نحن اعطيناهم الدعوة وقالوا لنا انه هن اكيد رح يحضروا العرس. امي، عمتي التقيتي بخالتي شي؟ لا لا ما التقينا بكانتا بنوب. ماشي. خدنا على تشاندي تشوك لو سمحت. ليش؟ ولا شي امي، بس نوصل بقلك. جبت لكم هدول من ريشيكيش. خالتي هاي لإلك. شكرا. عمي تفضل. ما كان في داعي أبداً تجيب معك كل هالشغلات. عمي أنا بدي أشوف خالتي شوي. تفضل. انت الوحيد المسؤول عن موتها لبنتي مهك، وكمان انت وعدتني انك رح تعتني بمهك وتهتم فيها مو هيك؟ وثقت فيك لتحافظ على سلامتها. شوريا انا ما رح سامحك بحياتي كلها، ما رح سامحك. خالتي عندي شغل، بالإذن. خالتي رجاء استني. انت يا ابني ما رح تقدر ترضي الكل. شوف يا ابني، كانت وحدة من هالناس الموجودة هون وهي ما بتعرف إذا كانت مزعوجة منك أو من حدا تاني غيرك. انسى الموضوع. انت لازم تركز هلا على عائلتك. ابن عمك رح يتزوج وفي كتير شغلات لازم تنعمل إله. خلص انت لا تهكل همنا. عمي ما هيك كانت تقول، هي بتحس بسعادة أكبر لما بتشوف الناس اللي بتحبهم مبسوطين. صدقني أنا هلأ عم خبي زعلي ورا ابتسامتي بس كرمال اللي بحبهم. رح تجوا كلياتكم على العرس صح؟ في عندك شك بهالشي؟ كلنا رح نحضر العرس. عمي أنا بدي روح. بالتوفيق. بس جوريا بكفي، خلص روح.
दिल पूछे अब मेरा उलझी सी एक डोर है कोई खामोशी में शोर है कोई किसको ये बतलाए क्या दिल पूछे अब मेरा पलकों से झरने क्यों फूटते انت كنت صهري بس هلا انت اكيد انا ما فيني اوثق باي حدا اكثر منك अश्कों में सपने बह जाते हैं क्यों वादे अधूरे रह जाते हैं क्यों क्यों होता है एहसास खोने का क्यों होता है मैं जानू ना क्यों होता है गम किसी के من هذا اليوم هذا الشارع رح يتسمى باسم ميرا شارما أمل مهك. مهك انتي ليش تركتيني هون لحالي؟ حياتي هلأ ناقصة بدونك. بتمنى لو كنتي هون. لو سمحت لا تضربني، أنا بترجاك لا تضربني. ما في حدا بالبيت؟ لا يا بابا. ولا كلكم هربتوا على دلهي؟ ايه صح، وين متخبية مرتي الحلوة ها؟ باندانا بدي اتعشى. لا يا بنتي، بترجاكي لا تبكي. بدل ما تبكي قومي قوي حالك وروحي واجهي الموقف بلا ما تحسي بالخوف. باندانا لا يا بابا لا تضربني، أنا بترجاك بترجاك بابا لا تضربني، أنا ما بقى بدي ضل هون. يلا باندانا. بس أنا يلي بشتغل بهاي العيلة. وين الأكل؟ خلص بقى ماندار، تفضل هاد الأكل. ايه بدي آكل، وبس خلص من الأكل رح روح ربيها لهديك اللي جوا. هي مو مفكرة حالها كتير حلوة؟ خلص أكلك وحاجة تحكي حكي بلا معنى يا ابني. صاير عم تضل معصب هالفترة. اسكتي يا أمي. اوهو اهلين ابي، انت طلعت بالبيت؟ هذا كبير عائلتنا، هذا كبير عائلتنا، هو رجال بس صدقيني امي هو بلا فائده، بس بده يلعب هلا دور المنقذ لمرتي وابني. بدك تنقذهم من عصبيتي ما هيك؟ وبدك تاخذهم كمان على دلهي؟ بس يا ابي انت لامتى رح تضل تحكي مع مرتي؟ ما رح تقدر تمنعني من الروحة لعندها بعد اليوم. ولهيك هي هلا رح تتعاقب وانا رح انبسط كتير كمان. اسمعني منيح، اذا تجرأت انك تتدخل بهي القصة وقتها صدقني انا رح انسى انك بتكون ابي. ابني انت فيك تهيني وبتقدر انه تشبعني ضرب كمان، بس لا تتجرأ تدخل على غرفتها. خلصنا، ما فيك تمنعني ابدا. اتركه يروح، خلص انا بحكي معه. لا تتدخلي بهالشي، خلص طفح الكيل. لسه ما عملت شي، بس رح اعمل. خلص ماندار بترجاك، ماندار خلص بقى بترجاك. مع اني شخص موسيقي ومسالم بس بستخدم اسلوب تاني اذا كان بيلزم الموضوع. لا تتجرأ تفكر تعمل اي شيء لهالبنت، لانه انا اصلا حاسس حالي مذنب بسبب اللي عملته معها. بكفي فاندانا ماتت قدام عيوني، بس ما رح خليك تآذي هالبنت ولا بأي شكل، وممنوع تفكر حتى انه تضحي فيها.
خلص اسكت، انت شو عم تحكي هلا؟ تتذكري ولا بتحبي ذكرك باللي صار من شي سنة؟ لأنه لو هالبنت ما بينت وقتها كان ابنك انحكم بالسجن مباشرة. اسمعيني، إذا ما بتجاوبيني رح أقتلك فوراً. قولي، بدك إنه أقتلك؟ أنا بعد ما صرت مرتك صارت حياتي كتير بشعة، بس ما رح أسكت بعد اليوم. ليك إذا بتلتي بهديك المرة يلي اسمها بيلي، صدقني أنا ما رح أسمح لك إنه تدخل على هذا البيت أبداً. أنا رجال فيني أعمل يلي بدي إياه، مو بس هيك وكمان رح أقضي وقتي مع نسوان تانيين. رح تحاولي تمنعيني؟ إيه أنا رح أمنعك، بالنهاية أنا مرتك وما فيني شارك زوجي مع أي مرة تانية ولا بأي شكل. ما في حدا بيقدر إنه يمنعني. لو سمحتوا. انت شو عملت يا مندار؟ هي بتضل مرتك. قلي انت شو صار لك؟ هي عصبتني كتير، قلت لها تضل مسكرة تمها، بس هي ما سكتت أبداً. بس انت فكرت انه اذا بيصير لها شيء وقتها انت شو رح تعمل؟ أنا بعتذر، مرتك ماتت ولازم نخبر الشرطة على وضع الإصابة. يا ممرض خبر الشرطة. حاضر. أنت شو اللي عملته؟ أنت قتلتها. خلصنا بابا، أنا كل يوم بضربها وضربتها اليوم زيادة شوي، ما كنت بعرف إنه ممكن تموت بهي السهولة. أنت بتعرف كتير منيح إنه بتحب حدا تاني، ما في رجال بيتحمل هالشي أبداً. أنت اللي كنت تحب اللي اسمها بيلي، لهيك حاولت إنك تقتل مرتك. خلصنا بقى بابا، هو كان مجرد حادث ولهيك أنا ما دخلني. الشرطة رح تتصرف معك. هذا ابننا، هو غلط بس سامحه. أنا بقدر طالعكم من هالمشكلة. تعالوا معي شوي. طلعوا هون. هاي المريضة عندها إصابة براسها، لقوها على ضفة النهر، بس لما صيحت اكتشفوا إنه هي فاقدة ذاكرتها. 200,000 روبية بدل هالجثة بجثة مرتك. لا، ما فيني اسمح بهالشي، هي بنت شي حدا، وأنا ما رح اسمح لك تدمر لها حياتها. أنت رح تتعاقب على أفعالك. بس بابا، أنا ما رح أتعاقب لحالي، خليك متذكر إنه حفيدة كمان رح يعاني مثلي بسبب هذا الشيء. أنتوا رح تموتوا كلياتكم بعد كم سنة، اللي كيف رح يضل هذا الطفل وقتها بدون حدا وصي عليه؟ لهيك أنت بدك تبلغ عني ولا بدك تنقذ حياة هذا الطفل؟ وأنت رح تاخذ كل مصاريك. روح هلأ. اهدي شوي شوي. هي رح تصحى بعد شوي. امسك، يلا خدهم. ومشان جثة مرتك أنا رح أرميها بالنهر. لما رح تلاقي عيلة هديك البنت الجثة رح يفكروا إنها بنتهم اللي ميتة.
هلا هذا بيتي أنا. لكن برأيك شو بيكون هاد؟ نحن مو خبرناكي؟ أنا عم أكد لك إنه اسمك فاندانا وأنت بتكوني مرتي. بنتي ايه هاد بيتك، ليكي هي الباحة وهداك المطبخ، ايه وهديك غرفتك، ما بتتذكري؟ وهاد زوجك مندار. لا أنا ما فيني أتذكر أي شيء. طيب أنا هلأ برجع. طلعي ليكي هي أنت هون، وهالولد اللي هون بالصورة بيكون ابنك. لا أنا ما فيني أتذكر أي شيء. ماما أنت وين كنتي كل هالفترة؟ ماما أنت ما كنتي بتعرفي إنه أنا كنت ناطرك، كمان أنا ما كنت آكل أي شيء. ماما أنا كتير اشتقت لك. انتوا مفكرين ما بعرف؟ انتوا ليش ما عم تخلوا هالبنت انه تطلع برات البيت ابدا؟ انتوا خايفين انه ترجع لها ذاكرتها فجأة وتكتشف حقيقتكم البشعة. بس هلا ما رح خليكم تعملوا اللي بدكم يا بنوب. اسمعني هلا وفهم منيح شو رح احكي معك. انا ما رح خلي هالبنت تطلع برات غرفتها او برات البيت، لانه انا بكون زوجها، وهي الحقيقة. قوم يا ابني مندارة قوم. شي يوم هي رح تتقبلني كزوج لإلها. هي إذا بتحسن طباعها أنا رح كون منيح معها، وإلا رح تكون تعيسة. وخليني شوف مين يلي رح يحاول يمنعني. اصحى مندار، يلا مندار يلا اصحى. مندار اصحى ابني. مندار عمي خلينا نروح. لوين؟ عدلي انت قلت لي خلينا نروح. بنتي ابني رح يساوي شي فظيع هالمرة. إذا حاولنا نهرب ما رح يرحمنا. ليش شي مرة صار شي منيح هون؟ الأمور تحولت للأسوأ بسبب ضعفنا، بس هلأ نحن رح نصير نرسم طريقنا بإيدينا، لأنه بعد كم سنة أنت رح تتكافئ على موهبتك، لأنه هذا الشي اللي كان بدك إياه دائما. ولهذا السبب ما لازم تضيع هالفرصة يا عمي. عمي أنا بعرف إنك ما رح تروح من هون من دوني أنا ونيف، لهيك قررت إنه نحن رح نرافقك لو شو ما صار. أنت كنت تشجعني، لهيك إجا اليوم لحتى ساوي نفس الشي. أنت لازم تتكافئ على موهبتك، ولهذا السبب يا عمي أنت ما لازم تضيع هالفرصة من إيدك. أنت لازم تكون قوي يا عمي. إذا ما تغلبنا على مخاوفنا نحن ما رح نقدر إنه نتطور ولا بأي شكل. إذا كنا مصممين إنه نعمل شي ما في شي بيمنعنا عمي. بس إذا نحن وقفنا جنب بعضنا رح نقدر نبلش حياة جديدة وكتير حلوة. أعمل الشي الصح يا عمي، خلينا نروح يلا.
तुम मेरे हो इस पल मेरे हो कल शायद ये आलम न रहे कुछ ऐसा हो तुम ना रहो कुछ ऐसा हो हम ना रहे ये रास्ते अलग हो जाए चलते चलते हम खो जाए मैं फिर भी तुमको चाहूँगा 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 इस चाहत में मर जाऊँगा मैं फिर भी तुमको चाहूँगा الكل مفكر انك ميتة الكل مقتنع بس انا بعرف منيح وانا كتير متأكد كمان انك قريبة مني ورح نلتقي مهك انت جزء ما بيتجزأ مني ابدا يا اما بترجعي لي يا مهك يا اما خديني لعندك لانه حياتي ناقصة من دون मैं फिर भी तुमको चाहूँगा इस चाहत में मर जाऊँगा मैं फिर भी तुमको चाहूँगा قلت لك على مدى 7 سنين ما رح تطلعي برات هذا البيت. لا ايوه ايه هنيك وهاد بدي اياك تحط لي اياه هنيك عن اذنكم شوي ليش بيضلوا بياعين الحلو بدلهي بيغشوا؟ شو يلي ضفتوه بدل السمنة؟ ما في حلويات بتشهي غير بماتورة بيستخدموا سمن صافي مو مثلكن خالتي بس نحن ما عنا وقت لنروح على ماثورة لنجيب الحلو حتى انه ما عنا طباخ شاطر مشان يعمل لنا الحلو خلينا هلا نرضى بهاد رجاء عشرين روبية للشخص الواحد إذا بده يتحمم. بنتي الحياة هون سريعة كتير، نمط حياتهم مو مثلنا، لهيك لازم تنتبهي. اسمعي يا جدي، ما تتركي دمك، انتظروا رح جيب عرباية. ماما جدي قال لي انه هذا الشيء كتير مفيد مشان صحتنا، لهيك لو سمحتي خليني اكل منه. نيف مو هلا حبيبي، لازم نروح تاكل بعدين. ماما بس لو كان بدي يدفع 250 روبية كنت استأجرت عرباية خاصة وباقي الركاب رح يدفعوا لك، مو صح هالحكي؟ ماشي يعني بتوصل. خلص استاذ مثل ما بدك. بنتي يلا تعوا.
نيف يلا نروح. لازم نطعميه للصغير. سونال هلا مو وقت الاكل، هلا بنتاخر. بس لازم نروح. يلا عجلي ما شوي. فيك تطول بالك. انا تعبت. سونال يلا اسرعي. استنى شوي. يلا يلا. الكل رح يكونوا مبسوطين بشوفتنا. هي احسن مفاجأة ممكن نقدم لهم اياها. يلا معك حق. امشي. ليك مو هيك، اسمعني، خلينا نتشارك بسيارة مشان نوفر المصاري. طبعا ليش، نحن عنا خيار تاني؟ ما راحت علينا التاكسي لأنه أنت بدك توقفي تاكلي. يلا يلا. شو حبيبي؟ يلا رح نوصل. اهدى شوي يا روحي. شو حبيبي؟ ليك بابا، ليك بابا، شفتوا؟ انزلي يا بنتي، نحن وصلنا على المكان. يلا انزلوا. نيف يلا. لا ماما، بس أنا بدي نام شوي. لا نيف لازم نروح. فقير